احنا مسكوتشو ولا كيكة، سموها كيما حبيتو. ممكن تحضروها دقيقة الاخرانية لوليداتكم كيما انا هنا مع الصباح يعني في الظلمة. شوفوا واش درت البنات، 4 حبات ولاد الدجاج، درت معاهم كاس تاع سكر، قريصه تاع الملح، مغرفه تاع la vanille ولا paquet تاع la vanille، وندير غير بال fouet، يعني ما تحتاجوا ni batteur ni mixeur ni rien du tout، وراح تتحصلوا على اخف كيكة فيك يا وصفات. voilà هنا خلطت شوية بال fouet كيما كنتو تشوفوا، زدت معاهم كاس تاع الزيت اللي تقدروا bien sûr تخلطوا ما بين زيت وزبده ولا carrément زبدة مذوبه. انا اني درت الزيت. عندنا paquet يعني باطا تاع ياغورت، خيروا النكهة اللي حبيتوها. je pense انا درت توت ولا fraise، je pense توت، وعطاني نتيجة هايلة. نفس الباطا تاع الياغورت عمرتها حليب bien sûr ما يكونش خارج من الفريجيدير، يكون بحرارة المطبخ. ودرت كيما راكو تشوفوا 4 مغارف تاع نشا، 4 مغارف تاع نشا مع كاس الاولاني تاع الفارينه اللي درت معهم 2 يعني اكياس تاع الخميره تاع الحلويات. يعني كنت تشوفوا هاد الكيكه درتها في وقفه، يعني حرفيا في وقفه. نغربل bien sûr la farine، bon المايزينا راني درتها directement، اما الفارينه اني غربلتها. هذا الكاس الاولاني ونخلط bien sûr بال fouet، اكو تشوفوا دقائق يعني ما يعني خلطتها قدامكم. دوكا هنا راح نزيد الكاس الثاني. حافظوا على هذه الوصفة لانه vraiment يعني تمد لكم يعني كيكة كبيرة عائلية تكفيكم peut-être يومين ولا 3 ايام على حسب افراد الاسرة ديالكم، وتجي اخف من القطن. كي نقول لكم اخف من القطن، اخف من القطن. خلط كيما راكو تشوفوا هكذايا. دركاتيك نزيد مغرفه تاع خل، انا ما كانش عندي القارصه، ولا عندكم القارص ديروا مغرفه ولا مغرفه ونص ولا 2 مغارف تاع القارص vers la fin. وها هو ليك القوام اللي تحصلنا عليه. جبت ال moule ديالي هذا اللي تعرفوه كاملاتيك، القطر ديالو 26 سنتيمتر، وحطيت يعني الخليط ديالي هنا. ولا عندكم مكسرات ديروا مكسرات من الفوق، يعني مثلا شوية جوز ولا شوية لوز ولا شوية كاوكاو كيما حبيتو، sinon des pépites de chocolat، والجود بالموجود. ولا ما عندكمش يعني كي تخرجوها زينوها بشوية معجون ولا واش عندكم وانتهينا. انا حطيت des pépites de chocolat وحطيتها طيب على فرن مسخن على 160 درجة. هي طابت لي من تحت، انا شعلت لها من الفوق. وشوفوا لي هذيك الكيكه كيفاش خرجت معايا، اكو تشوفوا حجم عائلي وتجي بزاف بزاف بنينه وتجي vraiment خفيفة. هادو من الوصفات اللي نحتاجوهم مع وليداتنا، القهوة تاع العصر اللي تنحي سطر من المفاصل ولا القهوة تاع الصباح. شوفوا الله يبارك، شوفوا يعني هنا ما كانش عندي بزاف الوقت، ما خليتهاش حتى بردت تماما وقسمتها، وهداك واش كان عندي يعني القهوة. اكو تعرفوا فطور الصباح، من داك ندير لهم حاجة مالحة، من داك حاجة حلوة. المهم شوفوا ليا الموس كيفاش هو يدخل في الكيكه ديالي، شوفوا راح نقسمها معاكم. انا كنت vraiment مزروبه، لكن j'ai pris يعني la peine باش نوري لكم ونشارك معكم هذه الوصفة parmi يعني الاف الوصفات اللي جازوا في القناة. شوفوا الله يبارك كيفاش جات الكيكه ديالي، شوفوا راكو تشوفوا خفيفة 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 وبنينه. يعني استعملوا اي ياغورت يفي بالغرض، يعني كل ما بدلتوا النكهة ولا درتوا vanille راح يجي ال goût ديالها vanille، ولا درتوا تاع التوت راح تجيب لنا بزاف fruits des bois، يعني تجيكم واحد البنه. واش نقول لكم، شوفوا الكاك ديالي كيفاش طاب وشوفوا كيفاش قسمتوها. حبيت يعني نوري لكم الخفة ديالو، وكما يقولوا ناس زمان الشقة راهي باينة على حواشيها. ان شاء الله قدرت يعني ننفعكم بهذه الوصفة اللي على بالي كي.